السلام عليكم، معكم شمسو ديزا جوكر. والله العظيم غير توحشتكم بزاف بزاف. نجي نسلم عليكم مروه ربي. على بالي بلي عندي بزاف ما درت podcast، mais اني وليت وفي 2016 هما يتقشفوا، انا décidé ندير لكم غير les podcasts، نزهيكم les podcasts وباطل. ال sujet تاع اليوم هو la police في الجزائر. ال policier تاع الجزائر دائما زابط وجهو، وانت غير تشوفهم شنف capable انت ماك داير والو، mais هكذاك وتموت بالخوف. Je suis ton père. وما على باليش علاش كاين بزاف بوليسيه دائما يطفروها في وليد فاميليا، تلقاه وليد فاميليا كيما هذا ويطفروها فيه مسكين. C'est bon. طلقني يا خويا. خوتي الله يرضى عليكم كوارط. كوارط عطونا كوارط. كون دير footing يا شيخ. كوارط برك يا حبولي. يحكمك تشوفيا. لا لا اسمح لي. زياد جيت يا زياد جيت. عطينا كلمة تقرب عندك الحق. ال virage راه هرب يا البوليس. ال virage راه هرب يا البوليس. الحمد لله هم كوارط طاح. خويا تفضل تفضل خويا العزيز. ايه يا les hommes. الله يسلمك الله يسلمك. راني ليه. هاو جاي هاو جاي. شاف كوارتك خويا كوارتك. هذا اقسم بالله كان يجي موراي حب يجلسيني. مزيان جيت نتايا. خويا عطيني كوارتك برك، هو ورالي كوارتو. انا ما لقيتهمش، انا نقرا هنا في الجامعة هذه برك ممكن نجيب كوارتي. الجامعة. علاه يا شيخ. حليب حليب. انا عندي غير امشي قدامي. عندي carnet. وكاين بوليسيه بزاف انا نعانيو معاهم، بوليس تاع البراجات اللي يحوس بالسيف سبه باش يدير لك procès. علاه. حضرات السلام عليكم. وثائق السيارة. Bien sûr. قلت لك ما درت ولا خلعتني. تكثرش الهضرة. شاف ال permis l'assurance et bien sûr la carte grise. هذه carte grise؟ Bien sûr. علاش ماهيش grise؟ مانيش نضحك معاك، اهبط افتح la malle. وشنو هذايا؟ Roue de secours هذه. بالي بلي roue de secours، جبدها سياها. هيا marche arrière، هيا صح عاود ولي avant. يا شاف نقدر نروح للدار دوكا خلاص. مازال حتى نكمل كامل الاجراءات. Clignotant gauche. ها. Clignotant droite. هاي لك شاف. دير معاهم essuie-glace. هاي طفي ال plafonnier واش راك دير؟ ما شفتش. افتح patagon. او دير شوفاج. ها شاف. ما يسخنش ملاح. ملاح normal تاع la maison شاف. دير لي pump it up. اغنية. Pump it up. ما تشطحش. اسمع لي شاف. او عندك زهر، هاك الوثائق. بارك الله فيك حضرتك. يعطيك الصحة خويا. هوب هوب هوب. قلت لك démarrer. قلت لك كوارت بصح شاف. اعطيني كوارت ديالك procès 600,000. كيفاش؟ قلت لك جيب. Carte grise مازال ما رجعتهاش grise، ما تحشمش. اهبط افتح la malle. Mais كاين حاجة خوتي اللي انا نشهد لها، le policier algérien il est très professionnel، خاطر ما يزيدش على خدمته، واللي يدير خدمته وخلاص. الو oui انا تليفون. يا شاف يا شاف. Oui واش كاين؟ كريسي فيا. يا oui كريسي فيك ماشي خدمتي خويا، انا نخدم تاريخ. او يا شاف يا شاف. Oui حبيبي شوف تحق عفسه في ال passage clouté، تحب زعما feu rouge feu jaune feu orange، انا هنا. يا شاف. او bon حبيبي راك dérangé تني، هادي ماشي خدمتي. ها حرق feu rouge اروح. دوكا نروح للبوليسيه civil. Civil يستعملوا واحد الكلمة، هذه الكلمة يجوزوا بها partout، يحرقوا feu rouge، يديروا واش يديروا يجوزوا بها، هي كلمة زميل، تباه دير واش حبيت وقول لهم زميل. شفت واش درت؟ هاك حت passer 10 سنين حبس. راني نقول لك اعطيني وثائق. زميل. اسمح لي حضارة تروح هنايا ما تحشموش نتوما. ها درنا للزملاء. اروح لهنا. ها عوجت له كاع الطوا، ما تحشمش. اروح لهنا اروح. C'est vrai انا دوك قطعت في la police، mais كاين حاجة مساكن عطاو لهم السلاح. علاش مساكن؟ على خاطر هذاك السلاح ما يستعملوه في والو، parce que لو كان زعما بوليس يتيري بهذاك السلاح malgré ما حين يقتلوه يباسي والله. هيا مروان تبعني تبعني تصوفينا يا خويا. خرجنا بزاف. حبس كيما راك، طلع يديك. ها؟ ولا غير نتيري عليكم. ها؟ اش بك تضحك؟ واش دير؟ نتيري عليكم. اتكل على الله. هاي والله غير خلاه يتيري لي عليا. لا لا يا شمشو يا مروان انا الاول. هاي حضرات هنا بيزي هنا شاف. كيفاش هنا؟ بيزي القلب بيزي. تموت تموت تموت. لا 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 لا. قال لك باش تيري à l'aise. خذ راحتك خذ راحتك. واش؟ تيري. لا ما تصرا، لا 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 لا، ما تصرا. تيري علينا، تيري علينا. اصبر اصبر، نفهموا بالعقل. دير عينك، دير عينك. مش راح دير، مش راح عبز دير. هنا. لا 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 لا، خلاص، روح روح خويا، روح روح خويا، بصحتكم بصحتكم، روح بصحتكم. خلونا نسرقوا لازم. mais خاوتي، ما نكذبش عليكم، انا نستعرف بحاجة ثاني، بوليسيه تاع الجزائر c'est les meilleurs في les enquêtes. ما كان لا CIA لا FBI لا MSN لا والو، كي يديروا l'enquête يديروها على الصح. شاف، اسمحوا لي، انا خدام وعندي ساعة وانا هنايا، ما فهمتش علاش جيتوا. راك في مركز الشرطة وراك خسرتني في الملفات. Bon، القضية 111، تفضل احكي لنا. حضارة الدولي البلازما تاعي، واني متاكد بلي هو اللي داه. وين شفتني انا ديتو؟ Est-ce que شفت المتهم؟ هي ما شفتوش في الحقيقه، mais كي كنت راكد سمعت المشية تاعو، على بالي بلي هو. ما مشكل حضرات. راني نخمم في طريقه la marche contemporaine، الفكرة سليمه. الاخ نوض دير لنا هنا طريقه المشي شاقوليا هنا على العمود الفقري، تفضل. راكم منك sérieux؟ راك في مركز الشرطة وتنوض وتمشي. سبحان الله، هذه jamais ما شفتها انا. احبس. وليش يعمل؟ طلع رجل وحده، ريح. ولا غير هي هذه هي المشية اللي داولي بها البلازما حضارات. الاخ المتهم، est-ce que عندك بلازما في الدار؟ ما عنديش بلازما، واحد ما يكذبش. شوف، بما انه هذا سرقوا له البلازما وانت ما عندكش بلازما في الدار، هذا حاب يقول باللي انت اللي ديت البلازما. ما عندكم حتى ادلة، ما عندكمش دليل كاع. هذه كيفاش هذه؟ سبحان الله. راك في مركز الشرطة وحنا عندنا الدليل، عندنا البصمة تاعك. عندنا. اعطيني بطاقة التعريف تاعك. افتحها. انا لا افتحها حضرتك. راني نقول لك. افتحها انا من فضلك. خلاص، est-ce que هذه هي البصمة اللي سرقوا لك بها البلازما؟ هي هذه هي حضارات. استغفر الله، لا حول. متاكد. حضارات، لازم تكومباريو بصمة بصمة باش تعرفوا. راك في مركز الشرطة وحنا نكومباريو. كومباريو حنا. Bon، جبت صبعك اللي جات ودخلوا هنايا وسهلين. تفضل خويا. حضرات، البصمة تاعو. Est-ce que راك تشوف واش راني نشوف؟ Bien sûr راني نشوف بلي le troisième تاعي هنايا كاين يجي شاقوليا يروح على اليسار، حاجة اللي تشابه تاع هاد l'empreinte حضرات. راك تشوف la quatrième ligne اللي réciproque مع la sixième. وكاين تاني les hirondelles اللي راهم كيف كيف ومتلاصقين، سبحان الله. هو. انا نظن بلي هو. يا حضارات، باش تكومباريو البصمة ماشي مع هذه البصمه، لازم نروحوا لدارو نحكموا هذيك البصمة اللي هي في دارو هذيك، جيبوها ومن بعد كومباريوها مع هذيك البطاقة تاعي وشوفوا est-ce que يتشابهوا. خرج هاد الزوج باينه، هذه تاعي وهذه تاعي. hop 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 hop، ما تمش. راك حاب تقول بلي هاد الزوج les empreintes تاعك؟ تاعي bien sûr. مسيو سفلاوي. مسيو عبد اللاوي. القي عليه القبض. Bien sûr نلقي على القبض مسيو عبد اللاوي. يعطيك الصحة حضارات. الشرطة اي قايمة بالواجب. والبلازما؟ هذاك تلقاهم في الحميز، ادي معاك les empreintes. خاوتي، يعطيكم الصحة، خلاص الفيديو الله غالب. ما تنساوش ابونيو في la chaîne YouTube، هاي لهنا normalement، ايوا كليكيو على abonner باش تشوفوا كاع les vidéos اللي راهم جايين. وحاجة شابة، حاجة واحدة أخرى، ديروا j'aime وبارطاجيو الفيديو، بالك يشوفها فاميلتكم بوليس يضحك، بالك يجي يحكمني منكم صح. تيري روح زعما تيري، ماشي نتوما تيريوش. ايه تفكرت، la police خاوتنا. بالك وتقولوا لا نقصر برك يا خواف. خواف معليش. يو بارطاجيونا الفيديو maximum، partagez partagez partagez. ويو.